كاش اللي ينصح وما كاش اللي ينهي. تخافوا من العبد وما تخافوش من ربي. علاه ربي خلاكم توالا وليدي، ومازال زيدوا تقعدوا توالا مازال. وهذه الغلاوه تاع الدنيا كل شيء غالي، والدنيا هذه ماشي من الدولة وماشي من الرئيس تاعكم. هذا ربي سبحانه قال لك اول عقاب ربي عاقب به امه كي يقوى فيها الفساد وتنحرف على الطريق، هي غلاوه المعيشة والقحط. السدا ما كاش وغلاوه المعيشة. اتكاكا يا مسلم اتكاكا. شو واش نقول لك وليدي؟ اسمع اسمع، الحشيه كي تروحوا كاع لدياركم كيما راكم هنا، كل واحد فيكم يقعد في خلوه ويطرح على روحه هذا السؤال. شوف ربي واش عطاك وليدي، كان قادر ربي يخلقك نصراني ولا يخلقك مجوسي ولا يخلقك يهودي، تكون من اهل جهنم. بصح ربي اللي خلقك سبحانه عز وجل وليدي، حبك تكون مؤمن، حبك تكون من اهل الجنة وليدي، خلقك مؤمن وعطاك والدين مؤمنين، وزاد كرمك جعلك من امه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما كنتش حابين تروحوا للجنة. هذاك الشيء رايكم.